السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. ومرحبا بكم في القناة ديالي سكينة شانيل، مختصة بجميع اخبار المشاهير والفنانين والنجوم المغاربة. انا لله وانا اليه راجعون. كما كتشوفوا وفاه هاد مصممه الازياء المغربية اليوم، اسم ديالها فينا او الملقبه بفينا، مصممه ازياء معروفة في المغرب. وكذلك كان اليوم كانت دارت عملية ديال الشفط في مدينة طنجه حتى كتوفى اليوم. انا لله وانا اليه راجعون. كنتمناو لها الرحمة والمغفرة يا ربي، وكل ما شاف هذا الفيديو هذا يخلي تعليق ديال الرحمة والمغفرة ليها في سبيل الله. وكذلك كندعي كل ما كيعرفها يترحم عليها. انا لله وانا اليه راجعون. الله يصبر الاهل والعائلة ديالها لان ماشي سهلة، انسان كيكون داخل الصحة ديالو مزيانه حتى كيخرج متوفي. فمؤخرا كنشاهدوا هذه الحالات كثار بزاف ديال الشفط، الا انه محرم لاضرار معينة واسباب معينة. فكنشكركم على المشاهدة، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، كذلك اللايكات ديالكم واشتركوا في القناة.